ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا بخير واهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. النهاردة هتكلم على حاجة. آه، انا لاحظت ان في ناس كتير بتعمل اخطاء لما بتحب تستخدمها، وهي الارقام بشكل عام في اللهجة المصرية وفي اللغة العربية بشكل عام. فاحنا هنتكلم عن الارقام وازاي نستخدمها في الجملة بشكل صحيح. طبعا قبل ما ابدا بفكركم انه الفيديو معاه سبتايتلز، لو في انا بتكلم بسرعة شوية او لو الكلام اللي بقوله صعب، تقدروا تشوفوا السبتايتلز، وبرضو الفيديو موجود كدرس على الموقع بتاعنا. يلا بينا نبدأ. اول حاجة، هو في خطأ ناس كتير بتعمله، هو مع استخدام الرقم واحد. يعني مثلا أنا لو عايز أقول أنا اشتريت كتاب واحد، آه، في طريقتين. الطريقة الأولى إني أقول أنا اشتريت كتاب بس، يعني أنا بستخدم المفرد، مش محتاج أعمل أي حاجة تانية، مش محتاج أستخدم كلمة واحد. دي الطريقة الأولى. يعني مثلا ممكن أقول أنا اشتريت كتاب، هي اشترت شنطة، هو كل تفاحة. هنا أنا بستخدم المفرد، وده معناه إنه حاجة واحدة بس. في طريقة تانية إني بستخدم كلمة واحد أو واحدة بعد الكلمة. يعني ممكن أقول هو اشترى كتاب واحد، أو هو كل تفاحة واحدة. هنا أنا بستخدم كلمة واحد أو واحدة بعد الكلمة مش قبلها. لكن طبعا في خطأ ناس كتير بتعمله، إنه هم بيستخدموا كلمة واحد قبل الكلمة. يعني بقول واحد كتاب، طبعا ده غلط. احنا مش بنستخدم الواحد بالطريقة دي خالص، في اللهجة أو في الفصحى طبعا. الحاجة رقم اتنين، هي هي العدد اتنين. طبعا العدد اتنين احنا مش بنستخدمه. يعني انا مش بقول مثلا انا اشتريت اتنين كتاب، او هي اشترت اتنين شنطة. لا، مش بنستخدم العدد اتنين، لكن احنا بنستخدم المثنى. تمام، يعني انا بضيف الحرف الياء وحرف النون بعد الكلمة. يعني مثلا بقول انا اشتريت كتابين. طبعا كتابين هنا معناهم تو بوكس. او ممكن مثلا اقول آه، مثلا هو عنده عربيتين مثلا، او هي اشترت بيتين. تمام. او ممكن اقول هو كل تفاحتين. تمام. فهنا بضيف حرف الياء والنون في آخر الكلمة. وطبعا لو الكلمة مؤنثة، يعني لو الكلمة زي كلمة تفاحة مثلا، فأنا حرف التاء المربوطة بيبقى حرف تاء عادي، وبضيف الياء والنون، يعني تفاحتين. تمام. فدي الطريقة اللي بنستخدمها علشان نقول حاجتين. تمام، اتنين، مش بنستخدم رقم اتنين قبل الكلمة. طبعا ده في اللهجة المصرية، وطبعا في الفصحى برضو. الحاجة التالتة هي الأرقام من 3 ل10. الأرقام من 3 ل10 دايما بيكون بعدهم الكلمة جمع. يعني مثلا بقول أنا عندي 3 كتب، أو مثلا هي عندها 3 عربيات، أو هو مثلا هي اشترت 3 شنط، وهكذا. أو مثلا هم عندهم 7 قطط. تمام. هنا بستخدم الجمع،
وقبله الرقم. وعادة الرقم بيكون بالشكل المذكر مش المؤنث. يعني بقول تلت اللي هو، أو في اللغة العربية الفصحى ثلاث اللي هو المذكر. طبعا في الفصحى في قاعدة يعني معقدة شوية مش هنتكلم عنها دلوقتي. يعني لو الكلمة مؤنثة بنستخدم العدد مذكر، ولو الكلمة مذكرة بنستخدم العدد بيكون مؤنث. لكن دي معقدة شوية. احنا في اللهجة مش بنعمل كده، بنستخدم دايما العدد من 3 ل 10 بيكون دايما مذكر. يعني بنقول 3 أو 4 أو 5 أو 6 أو 7 أو 8 أو 9 أو 10 حاجة معينة. يعني مثلا ممكن أقول هم عندهم 10 كلاب، أو مثلا هو عنده 5 بيوت، وهكذا. تمام. فهنا العدد من 3 ل 10 بيكون مذكر، وبعده الكلمة بتكون جمع. طبعا في اللغة العربية الفصحى زي ما قلنا في حاجة معقدة شوية، انه لو الكلمة مذكرة بيكون العدد مؤنث. يعني مثلا كلمة يوم، طبعا الجمع أيام، فأنا بقول مثلا في الفصحى 3 أيام أو 4 أيام، وهكذا لحد رقم 10. لكن دي موجودة طبعا بشكل عام هي مش موجودة في اللهجة، لكن في بس مع كلمة يوم ممكن الناس تلاحظ انه احنا بنقول مثلا انا هروح هناك بعد 5 ايام، فهنا في حرف تاء. طبعا ده لان في الفصحى هي المفروض 5 ايام، لانه الرقم بيكون مؤنث. فعلشان كده في اللهجة لسه نفس الحاجة موجودة، فبنقول 5 أيام 6 أيام 7 أيام وهكذا. لكن غير كلمة يوم وأيام دايما من 3 ل 10 في اللهجة المصرية بيكون الرقم بالشكل المذكر. آخر حاجة معانا النهاردة هي أي رقم أكتر من 10. أي رقم يعني من أول 11 لحد يعني أي رقم تاني لحد ما لا نهاية. بنستخدم الرقم وبعده الكلمة بتكون بالشكل المفرد. الكلمة بتكون مفردة. يعني مثلا بقول مثلا هو مثلا عنده 25 قلم، أو هي عندها 30 كتاب. تمام. أو الكتاب ده فيه 500 صفحة، وهكذا. هنا أنا بستخدم الرقم اللي هو 11 أو أكتر من 11، وبستخدم بعده الكلمة بتكون مفرد. فأنا عارف إن الفيديو ممكن يكون صعب شوية، لكن يعني خلينا نلخص الفيديو. أول حاجة رقم 1 مش بنستخدمه قبل الكلمة. رقم 2 مش بنستخدم العدد 2، احنا بنستخدم المثنى. حاجة رقم 3 هي الأعداد من 3 ل 10 بعدهم الكلمة بتكون جمع وبنستخدمهم بالشكل المذكر. الحاجة رقم 4 والأخيرة هي أي رقم من 11 لحد ما لا نهاية بنستخدم بعده الكلمة بالشكل المفرد. الكلمة بتكون مفرد مش جمع. أتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، وأشوفكم في الحلقة اللي جاية.